شوفي يا اختي، جبت لك صابون البلدي حتى لفرنسا، ما بقيتيش غتجي متقله به من البلاد. وسبعة ديال الانواع ديال الصابون البلدي. معايا الزيت cosmétique ديال abricot، ديال المشماش. وإلا شفتو الثمن البنات ما غاديش تيقوا، كاين بزاف الانواع ديال الزيوت. شوفي يا اختي الجديد، شوفي الصنيدلات كي دايرين فنين الصراحه، وحتى اللون واعر. démêleur بالزيت ارغان، والزيت ارغان ديال المغرب فيه 300 ملل. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. شوفي يا اختي اليوم فين جايبك معايا، magasin فيها غير ال qualité باثمنه خياليه. ندخلوا نشوفوا شنو الجديد اللي كاين اليوم. البنات ما تنساونيش باللايكات ديالكم اللي كتشجعوني باش نزيد ندير لكم فيديوهات اكثر، والبنات الجداد ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه. شوفي معايا اختي، غنبداو بهذا الصباط هذا. شوفوا اللون ديالو beige و à la mode، يعني اخر ما كاين. شوفوا الثمن ديالو 119 الاورو اللي هي 1190 درهم ناقص 60%. برومو ديال الهبال البنات، شي حاجة qualité واعر. شوفي لي يا اختي، شوفي شي حاجة qualité صراحه، شي حاجة top، ناقص 60%. ولكن شوفي لي الثمن ديالو شحال كان داير، 149 اورو اللي هي 1000، قريب 1500 درهم ناقص 60%. هذا هو ال solde ديال بصح، يبقى ب 59 اورو شي حاجة. شوفي يا اختي الجديد، شوفي الصنيدلات كي دايرين فنين الصراحه، وحتى اللون واعر. شوفوا من القدام style ديالهم كي داير، وال talon ديالهم شوفوا كي داير من اللور، ماشي talon عادي، شفتوا مثلث. والثمن 12 اورو 99، يعني هادو راه كانوا غاليين البنات، 12 اورو 99 راهم solde ين، ولكن الصراحة qualité فنين. كاين هاد جوج لوينات، وكاين البنات هاد الصنداله هادي 39 اورو كانت، غتبقى غير ب 12 اورو. هادي في البيض حتى هي ال qualité ديالها زوين. شوفوا هاد الصنديله هادي شحال زوينة الصراحه، كتجي عالية وفي الباج. هادوك وليت كنشوف بزاف كيلبسوهم، ولكن الصراحة بالنسبة لي انا هادو ديال الدار. شوفوا 9 اورو و 99. شوفوا لي هاد الصنداله هادي لوينها فن صراحة فنه، والثمن ديالها غادي يبقى غير ب 12 اورو و 99. البنات شوفوا لي les baskets ديال الحماق، شي حاجة زوينة. شوفوا هاد ال basket البيضاء 12 اورو 99. والبنات اللي كيعجبهم هاد ال style هذا اللي كيكون طالع راهم كاينين، والثمن غادي يبقى يعني شي حاجة qualité، والثمن غادي يبقى 22 اورو 99. وكاينه هادي في الكحل غادا تبقى 19 اورو 99. كاينه هادي حتى هي في البيض، يعني الاغلبية ديال les baskets اللي حاطين 12 اورو 99، حتى هادي 12 اورو 99. عرفتي البنات عندكم الاختيار، les baskets فنين. شوفوا معايا هادي فنه، هادي فيها الالوان، ها هي لون اخر حداها. صراحة داكشي واعر، شي حاجة top البنات. وكاين هاد الموديل هذا حتى هي 12 اورو 99. هذه كتجي شوية طالعه من التحت، فيها واحد الديكور زوين البنات. وكاينه هذه في الموف حتى هي 12 اورو 99. كي قلت لكم الاغلبية ديال les baskets 12 اورو 99. وكاين اللوينات، غير هي البنات من كيحطوا شي حاجة تلقايها اليوم لا غدا تقدري ما تلقايهاش، كلشي كيجي لهاد ال magasin. يا اختي جبت لك صابون البلدي حتى لفرنسا، ما بقيتيش غتجي متقله به من البلاد. وسبعة ديال الانواع ديال الصابون البلدي. كيف كتشوفي معايا كاين صابون البلدي ديال الزيت الاساس الخزامه، كاين صابون البلدي ديال الياسمين، صابون البلدي ديال الزيت ارغان. الصراحة البنات داكشي واعر، والثمن 1.99، ما غاليش بزاف. ما تنساونيش عافاكم غير باللايكات ديالكم باش تشجعوني ونزيد نقلب لكم على الهميزات. كيف كتشوفوا كاين بزاف الانواع، 7 ديال الاشكال البنات. شوفوا ليا المايوات ديال البحر البنات الصغار والكبار 99 سنتيم. المشكلة ديال هاد ال magasin، شوفوا 99 سنتيم مكتوبة. المشكلة ديال هاد ال magasin هي ان كلشي مرون، يعني خصك تقلبي بحال اللي راكي في الجوطيه باش تشوفي شنو يعجبك، ضروري من التقلاب. وكاينين البنات حتى بالنسبة للدراري هاد الشورتات للبحر، كاين هاد اللون هذا، كاين هذا في ال gris، كاين اللوينات. الصراحة كيف قلت لك خصكم غير تقلبوا، والثمن ديالهم ما غاليش بزاف، 3 اورو و99. وجابوا حتى هاد les claquettes خفاف هكا كيف كتشوفوا ديال الصباع، حتى هما ما غاليينش بزاف. كاينه هذه فيها الاحمر الاولى، شوفوا 1 euro 50، لا غلا لا مسكين، صراحة رخاص. كاين هاد اللون الزرق. شوفوا لي البنات هاد les t-shirts ديال ميني، انا كيسحاب لي ديال البنات الصغار حتى شفت مكتوبة taille L و taille XL عاد فهمت. شوفوا معايا، كاين ال gris، كاين الابيض، وكاين هذه بيجامه قصيرة في ال gris، والثمن ديالهم 4 اورو 99. ها هو لقيت واحد محلول نوريه لكم. وكاينين حتى بيجامات ديال البنات الصغار 5 اورو 96 سنتيم. الصراحة فنين، surtout البنات الصغار كيعجبوهم. شوفي يا اختي على basket كي دايرة، صراحة زوينة بزاف والثمن ديالها رخيص. غير وحده اللي بقات لقيتها غير تالفه هنا بوحدها. شوفوا اللون ديالها، style ديالها كي داير، كتبقى ب 9 اورو 99. الصراحة ما غالياش، خسارة ما فيهاش الالوان. شوفي اختي شنو لقيت، شوفي démêleur بالزيت ارغان، والزيت ارغان ديال المغرب فيه 300 مليلتر. شوفي راها مكتوبة المغرب، والثمن ديالو كان 6 اورو 97، وغادي يبقى غير ب2 اورو 09. الصراحة البنات زوين بزاف. وشوفوا من اللور راه مكتوبة بالعربية طريقه استعمال، المهم كاتبين بزاف اللغات، حتى بالعربية راه مكتوب. كاينين البنات les sacs à dos ديال الدراري، هذا في الكحل، شوفوا كي داير من الداخل، والثمن ديالهم ما غاليش. كاين الالوان، كيبقى ب4 اورو 50 سنتيم. في هاد اللون هذا في الاحمر، كاين الكحل، كاين الاحمر، كاين ال gris، كاين ثلاثة اللوينات. وحاطين حتى هاد les cartables ديال البنات، شي حاجة qualité زوينة، الثمن ديالهم غادي يبقى ب14 اورو 99. وكاينه هادي ديال الدراري، صراحة رخيصة هادي، باينة زوينة وغادي تبقى رخيصة غير ب6 اورو 99. وكاينه هادي ديال البنات في هاد اللوين هذا، وفيها ال rose، صراحة فنين. وكاينه حتى هادي rose مورده وكبيره البنات، حتى هي رخيصة 6 اورو 99. كاين بزاف اللي كيبغيو يوجدوا هادشي قبل ما يسافروا. المهم البنات راهم محطوطين الا بغيتو تاخذوهم. كاين هاد les trousses هادو ديال الدراري، وكاين ديال البنات ديال Hello Kitty 2 اورو 99. المهم عندك اللوينات تختاري. صراحة البنات المكازه كبيرة، ما غاداش نقدر نوريكم كل شيء، يعني كل مرة ندير لكم فيديو، يعني باش ندير لكم فيديو ندير لكم هادشي كامل خصني نهار كامل، حيت تبارك الله كبيرة. البنات حمقني هاد ال sac هذا، الصراحة فن، شوفوا حتى ال style ديالو زوين، وتا اللون هذا غادي ناخذو ليا حيت عجبني بزاف وبقى اخر واحد. شوفوا لقيتو مليوح غير مع الحوايج، كيف قلت لكم خصكم تقلبوا، وما مكتوبش فيه الثمن ديالو. سولت وحده كتبيع غادي يبقى ب10 اورو 99. هذا ديالي، قولوا لي بالصحة. حتى السيكانه البنات عندهم qualité شي حاجة واعرة. شوفوا معايا هاد اللوين هذا فن، كيحمقني هاد اللون، داير 159 ماشي اورو، داير كاتبين فيه دولار، وغادي يبقى ب17 اورو 99. وكاين هاد السيكان هادو ديال الجين، شوفوا ال style ديالهم. وكاين هاد ال style هذا، حتى هادو الصراحة باينين qualité. شوفي معايا يا اختي همزه وحده اخرى، شوفي شنو لقيت ليك. شوفي معايا الزيت cosmétique ديال abricot ديال المشماش، وإلا شفتو الثمن البنات ما غاديش تيقوا، كاين بزاف الانواع ديال الزيوت، الثمن ديالهم اورو و69 سنتيم، مكتوبة هذيك 28 اورو، واش كان ثمنهم ما عرفتش. المهم حاليا باورو و69 سنتيم. هذا الزيت ديال اللوز، كاين الزيت ديال الارغان، كاين هذه ديال l'avocat، كاين ديال الخرواع. الصراحة داكشي واعر البنات cosmétique. واللور ضروري ما كاتبين كل الزيت والفوائد ديالها، وراكم عارفين الزيت l'avocat يعني فيها ال vitamine A B C D، ومزيانه للبشره الناشفه، للشعر، لكل شيء. شوفوا معايا هاد السيكانت البحر، الصراحة فنين، شي حاجة qualité. شوفوا الثمن ديالهم 39 اورو، وغادي يبقاو غير ب7 اورو. كاين اللوينات ولكن ماشي كاملين مصولدين، منقصين فيهم. هادو اللي لتحت كيف كتشوفوا هاد الديكور هذا حتى هو فن صراحة، حمقوني هادو البنات. 14 اورو غيبقاو حيت شي حاجة زايده. وكاين هذا في الباج، صراحة شي حاجة qualité وزوينه. وهنا في جهة اخرى لقيتهم عاود حاطين هادو حتى هما يبقاو ب7 اورو. عرفتي من 39 اورو ل 7 اورو، يعني عندك الاختيار. البنات اللي كتبغي شي حاجة qualité وثمن رخيص غير تجي لهاد المكازه. ها هي مكتوبة 7 اورو، شفتوها؟ وشوفوا ليا الخضيضر، واو لوين فن. شوفوا ال rose، هادو هما منقصين فيهم ولكن ماشي بحال الاخرين. 7 اورو هذا يبقاو ب14. شوفوا ليا البنات هاد ال sac هذا la marque ديالو معروفة. شوفوا لي الثمن ديالو 59 اورو 99، لا 59 اورو 90، ولفت هذيك 99 في الاخر حيت كيقولبونا بها، وغادي يبقى ب 12 اورو 99. صراحة منقصين فيه بزاف البنات. وشوفوا اخر واحد بقى هو هذا. وكاين هذا ال style هذا تا هو غادي يبقى 12 اورو 99. شوفوا لي هاد المقالي هادو فنين صراحة، هادو normalement كيتباعوا غاليين ولكن البنات راه منقصين فيهم بزاف. وكيف كتشوفوا راه جابوهم بالكثرة، اللي بغات تمشي تاخذ. الثمن ديالهم 10 اورو 99، صراحة ما غاليينش. وكاينين هادو البنات ديال السيليكون ديال الفران، دير فيهم الخبز اولا كيكة اللي بغيتي، 5 اورو و50 سنتيم. كاينه هادي وكاينه الاخرى دايرة حتى هي نفس الثمن، 5 اورو و50 سنتيم. حاطين حتى الكاسكيطات للدراري، كاينه هادي في الزرق فيها الابيض، ثمن 9 اورو 99. وكاينه هادي فيها هاد اللوينات نفس style، صراحة زوينين. شوفي لي اختي، شوفي عندك الاختيار 1.79 اورو. شوفوا شحال ديال الانواع كاين، يعني الريحة اللي كتعجبك غير ب1.79 اورو. وهادو راكم عارفين كيتباعوا غاليين من 3 اورو للفوق. وجابوا البنات حتى les couches حتى هو منقصين فيه 13 اورو 90 ديال بومبيرس، راكم عارفين كيكون طالع في الثمن. هذا 11 اورو 40 سنتيم. صراحة كاين ما يدار كيف كتشوفوا، ولكن كيف قلت لكم ما كاينش الوقت باش ندور على كلشي. البنات راه كاين برومو حتى في الحوايج، بالخصوص الحوايج ديال البنات راه كاينين سراول ديال الجين، كاين الشورطات ناقص 50%، وشي حاجة اللي كتكون qualité غالية كينقصوا لك فيها الثمن. المهم البنات غادي نحبس الفيديو ديالي هنا، ما غاديش نزيد نصور اكثر. كيف قلت لكم مغازه كبيرة، مازال كاين الديكورات ديال الدار، كاين الماعن، كاين بزاف د الحوايج، يعني اي حاجة جاتكم في البال كاينه في هذه المغازه. المهم البنات نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، والى عجبكم ما تنساونيش باللايكات ديالكم و les commentaires اللي كيشجعوني. الى فيديو مقبل ان شاء الله.